نص ساعه يعني نص تسبيكه كده، عشان النص التاني كمل مع الكرشه. ريحتها حلوه جدا. هننزل بقى بالكرشه بتاعتنا. بصي هتنزلي بالكرشه بتاعتك كده كده كلها. تمام تمام. صفيها من الميه بتاعتها كويس اللي هي ميه السليق. هنقلبها، هنقلب الكرشه كويس كده اهي. هنسيبها، هي عايزه بتاع حوالي ربع ساعه نكمل في السوا في الصلصه بتاعتها، وهنسيبها شويه وبعد كده نبقى ايه نشوفها تاني، وهنشوف الكرشه بتاعتنا كده استوت ولا لا. هي خلاص كده بقت، خلاص كده استوت خالص وبقت حلوه خالص وريحتها جميله جدا جدا كده. هنبدا بقى ايه احنا نغرفها. خلاص عملنا الكرشه وحطيناها لكم اهي، غرفناها لكم جميله جدا وبالهنا والشفا عليكم، وسريعه جدا زي ما احنا قلنا لكم. اهم حاجه بتبقي منضفاها، بتجيبيها نضيفه وبعد كده تسلقيها، اللي بتبقي نقعها بخل وليمون وشطفها كويس وميه مغليه وتتسلق، وزي ما قلنا الطريقه بتاعتها.